عشان الدولة تفضل الدولة المصرية واقفة على حيلها ومحدش أبدا ينال منها. شوفوا اسمعوا، أنا قلت الكلام ده وبكرره، محدش يقدر يعتدي على مصر بشكل مباشر. ليه؟ لأسباب كتير جدا جدا، منها إن لديها جيش هو الأقوى في المنطقة ديت. طب أعمل إيه طيب؟ إحنا مخبيين كل حاجة، إيه رأيكم بقى؟ والله العظيم عشان بس ما يعرفوش الناس، ما تعرفش ويقول لك إن إحنا بنتباهى ولا حاجة. إحنا جيش قوي قوي، تقوم أنت تنال منه بقى وتتكلم عليه والكل متباهي ومداري نفسه كده. لا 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 لا، ده جيش وطني شريف، جيش وطني شريف. وانا قلت مرة قبل كده، جيش وطني شريف صلب، وصلبته نبعة من شرفه، من شرفه. فمش هتيجي شوية أخبار أقول معلومات، أقول وفيها صح، تقوم انتوا لا مؤاخذة كيان بالحجم ده الجيش عمل مشروعات طرق أشرف عليها ب175 مليار جنيه، طرق ب175 مليار جنيه. والدكتور مصطفى مجلي طرق بس اتعملت في كام سنة دول في تاريخ مصر، اتعملت مشروعات بأكتر من 4 تريليون، 4 تريليون جنيه. جايين تشككوا في ذمم الناس، واحنا معانا آلاف من المقاولين بتشتغل والشركات بتشتغل لها مليارات الجنيهات، وكل الناس تدارى، الإعلام يدارى والصحافة تدارى وكله. هنعمل ايه بقى؟ ما هو ايه ده ايه ده ايه ده